اشنا هو الفرق بين un état mental؟ un état mental هي حاله ذهنية شارده، و un état de présence. un état de présence هي حاله حضور، حضور كامل. شو نعطيك une métaphore، une métaphore اللي ساهله وزوينه وغادي تفهم بها هذه المسالة هذه. شو دابا عندي واحد الماكينه، ماكينة حصاد ودريس، ياك؟ نرجعوا للفلاحه دابا. دابا ماكينة حصاد ودريس واقفة في واحد le champ، واحد البلاد ديال الشعير، c'est bon، نايض فيها الشعير. ملي كيكون الحضور، الماكينة واقفة في البلاد ديال الشعير، وملي كتخرج لك من الفوق كتخرج لك الشعير، دوك الخيش اللي كيعمر عامر بالشعير. هنا كاين un état de présence، عملية حضور كامل. ملي كنكونوا في عملية ذهنية شارده، c'est bon، كنقولوا ال mental، بنادم في ال mental ديالو خدام كيطحن، راه بحال ديك الماكينة راه واقفة في البلاد ديال الشعير، ولكن ملي كتجي تشوف الخيش اللي عمرت معمراه لك بالذره، c'est bon. donc بحال الماكينة ما كطحنش في داك الشيء اللي كاين ici et maintenant، كطحن في حوايج اخرى. هي هادي. دابا عبد الواحد مثلا ملي كيكون حاضر، ملي كنكون حاضر كنكون ici et maintenant، هنا هنا هنا، يعني كنفكر غير في الحوايج اللي كاينين هنا، PC قدامي، البيرو، خدمتي اللي كاينه هنا، كنشوف في l'environnement اللي داير بيا، يعني الربيع. donc انا شنو؟ حاضر. غتقول لي وانت فاش غتفيدني انا هاد انني نكون في ال mental ولا نكون في la présence؟ غادا تفيدك صاحبي في اول حاجة في l'économie ديال l'énergie. شتي واحد اللي حاضر كي économiser l'énergie وما كيحسش براسو مهدود، مدقدق، مهيشر. علاش؟ لان كي utiliser l'énergie غير في داكشي اللي داير به، غير في داكشي المفيد. بحال عنده يطرو ديال l'essence، يطرو ديال l'essence كيضرب به الطريق من هنا مثلا حتى لكيبيك، من مونريال حتى لكيبيك، c'est bon. ولكن شي واحد اللي في ال mental من مونريال حتى لكيبيك خاصو سيتيرنا. علاش؟ لانه هو ما غاديش في الطريق مقاده، ما غاديش غير في ال présent، في ال présent اللي هو هذا هو ال présent، غادي مع الطريق مقاده. لا، واش كيدير؟ كيخرج هنا يضيع، كيمشي le passé، داك العام داروا ليا، فعلوا ليا، تركوا لي، يعاود يخرج ثاني يدرع هنايا في ال futur. او عرفتي العام الجاي والله ما عرفت باش غنشري العيد، باش غندير، عاود يرجع. donc شوف هذا اللي في ال présent، اللي حاضر ici et maintenant، دار هاد ال trajet هذا، كاين اللي هيطرو ديال l'essence، هيطرو ديال l'énergie. اللي في ال mental كيمشي هنا ويرجع هنا، يمشي هنا ويرجع هنا، كيضرب سيتيرنا ديال المازوت باش يمشي من هنا لهنا. donc شنو كيوقع ليه؟ كيتهد، كيدقدق، كيتهيشر. غتقول لي وشنو تاني غنستافد من هاد عملية الحضور، انني نكون présent؟ غتكون صديقي حاس بالناس اللي دايرين بك، عايش حياتك مع وليداتك، مع مراتك، مع راجلك، مع العائله. donc شوف دابا واحد la question simple. دابا شحال من واحد كتسولو كتقول ليه كيقول لك والله ما عرفت انا الدراري كي دايروا تكبروا. علاش؟ لانه هو ما كانش حاضر، ما كاينش des moments. حيت حنا الزمن باش كنعبروه كنقولوا والله ما عقلت انا على 3 سنين كيفاش داز. شو الناس في كورونا ما عقلوش على 4 سنين، 4 سنين ما عقلوش على الناس، بحال حيدتيها لهم من العمر ديالهم. علاش؟ لانهم ما كانوش حاضرين. علاش؟ لانهم كانوا في le stress، كانوا في le stress، كانوا متوترين، خايفين، المرض، الموت عندك، c'est bon. donc عملية الحضور كتقتصد ليا l'énergie، كتخليني نحس بالناس اللي دايرين بيا ونبني معاهم les ancrages، شي حوايج اللي غنعقل عليهم ويعقلوا عليهم، c'est bon. عملية الحضور كتخلي الذهن ديالي صافي ومرتاح. غتقول لي كيفاش ندير لهادشي؟ هذه عملية بناء، بحال كتبني في شي دار، خصك تمشي بدقة دقه. انا نعطيك واحد le conseil اللي زوين. شتي la PNL، la programmation neurolinguistique، البرمجة اللغوية العصبيه، كتعاون بزاف في هذا البناء. هذا البناء راه ما كيجيش كيطيح عليك من السما باق، non، خصك تمشي ليه بشوية بشويه. خصك تفهم في الاول شنو هما les ancrages. شنو هما les émotions، شنو هما les croyances، كيفاش كيتبناو les ancrages، كيفاش تبناو les émotions، كيفاش كتبنى العلاقة بين l'émotion و l'ancrage والوقت، يعني عامل الزمن وعامل المكان. هاد الحوايج كاملة صديقي غتعرفها عن طريق la PNL، la programmation neurolinguistique. الا بغيتي، si ça t'intéresse، راه عندنا هاد les cours ولاو en ligne، 100% en ligne، مسجلين. كتقدر تدخل لل site ديالنا اللي غنخلي لكم le lien في التعاليق، وتقدر تمشي تاخذ هاد ال formation. هاد ال formation صالحه لبزاف ديال الناس، صالحه للناس اللي باغيين غير يبنيو يعني هذه المسالة ديال الحضور ومسالة ديال العيش يعني في الهنا وما perturber ش، وكينجح في حياته وكينجح في les projets ديالو et tout. وكتصلح تاني للناس اللي بغاو يوليو في l'avenir يعني des thérapeutes، des coachs، يعني certifiés en PNL. راه كنعطيو la certification، elle est reconnue، que ce soit ici au niveau du Canada ولا au niveau ديال l'international. هنا في كندا elle est reconnue par RITMA، و à l'international on est reconnu par l'IPHL. C'est bon الاخوان، استودعكم الله والقاكم في شي فيديو لوز. يلا السلام عليكم.